هو الارض تقدر تشيل الرقم ده، فانا عشان عدد النباتات كلها ما هو ضربها بال 700. ما هو بيحسبها عشان يجيب مخروط الفدان كله. ايوه ماشي. يعني انا عندي حجم جذور يقدر يشيل لغايه 100 متر. لكن هنا غلط، هنا اكتر. يعني هنا اكتر. ممكن بس انا اقول له فيه عشان تبقى النقطه. بس هو زي ما 38 لتر بير بلانت. If we have water holding capacity in about 26, I must irrigate every day. No. What I mean is 35 cubic meter. Yes. What the plant will use every day. Yes. Because the plant will use, let's say now the plant is using about 20 cubic meter per week. Okay. Now, but in peak season, the plant will use around 30 to 35 cubic meter per fadan per day. Okay? So if I look at this 35 cubic meter and I look at what I can store in the soil here, I need to irrigate 2 times per day here. Okay. But here I can irrigate Every 3 days. 3 days. صح. زي ما انا فهمتها بقى. معلش Okay. انا ما كنتش فهمت يعني اعيدها تاني. يعني النبات ده اهو الحاله دي لما يكون عندي عمق جذور بس 40 سم، لكن الحاله الثانيه دي لما يكون عندي عمق جذور بس 150 سم. الحالتين كده السعه الحقيقيه عند بتاع النبات بتختلف. هنا حوالي هنا 26 وهنا 100. لكن لو نبات عندي في الفتره اللي احنا فيها دي على المثال اللي هو الدهون ده اللي بيفقد كل او يعني بيفقد في الاسبوع حوالي 20 متر مكعب ميه، فانا هحتاج ان انا اعوض له ال 26 دول، هيبقى كل اسبوع مثلا. لكن لو في حاله لو انا عندي ال 100 يبقى دي كده الرايه دي هتبقى هنقسم ال 100 دي على ال 20 هتديني عدد اكبر. عدد فتره ما بين الرايات. معلش انا فهمتني عدد النقاط. معلش انا فهمتني عدد النقاط. بيحددوا الفتره بين الرايه والرايه. دي بتحدد لي حجم الرايه حجم الرايه اللي انا هروي النهارده مثلا هحتاج ان انا اروي ال 26 دول عشان اوصل للقطاع الحقيقيه بتاعتي. ما حجم الرايه لو قارناها بقى بالاحتياج اليومي هيحدد لي فتره يعني. لو انا قسمت دي على الفتره الحاجه اللي انا بفقدها في اليوم هتديني عدد الفتره ما بين الريات. يعني عاوز اقول لك بطريقه مبسطه انا دلوقتي اللي ممكن تحتاج الارض 26 متر. ايوه انا دلوقتي جبت الفتره دي عاوز 35 هضطر اروي مرتين. مره ونص مثلا او مره ونص بالظبط. اللي كده برضه اللي تحت الارض بتمسك 100 35 حاجه بقى على الثالث او الرابع. ايوه هو ده تقريبا نفس يعني ساعتها الكميه والانترفال بين الرايات. كلنا وصلنا النهارده. تمام. Okay. You understand because this is the حاجات اساسيه This is the principle of irrigation. Okay? We do not irrigate a plant, we irrigate a root system. يعني هو بيقول انا ما برويش نبات، انا بروي حيز جذور. Okay? And you must go and look at how your root system looked, and according to that, you control your irrigation. ولازم قبل ما واعمل الجدول بتاعي لازم احفر واشوف حجم حيز الجذور بتاعي قد ايه، ومن خلال اعرف برضه نوعيه التربه بتاعتي، السعه الحقيقيه بتاعتي بتعرف تحتفظ بكميه ميه قد ايه، من خلال كده اعرف احدد كميه الري بتاعي، ومن خلال اعرف ان حجم التغطيه بتاعتي وحجم البخر عندي بيجي من الارصاد بتاعي، اعرف احدد حجم الميه والفتره بين الريات. Okay? You can ask your neighbor how much water you give now per day or how much water you give per week. It will be nearly the same, but how I irrigate is different. Okay? ممكن اسال جاري اقول له انت بتروي قد ايه او بتروي في الاسبوع قد ايه، تقريبا هيبقى الحاجه متقاربه، لكن طريقه الري بتاعتي لا هيبقى فيها اختلاف من حوشه لحوشه. Okay. What is very important for me that you understand is that the bigger my root system is, the easier for me to work. The easier I can handle problems. لازم نحط في اعتبارنا كل ما حجم الجذور بتاعي كل ما يكون كبير كل ما يسهل عليا الري بتاعي،
وكل ما اقلل المشاكل اللي بتحدث عندي نتيجه الري. لو انا غلطت ولا غلطه ولا حاجه ممكن ايه تتعوض. عاوزين بس احنا النظام اللي بتاعنا ممكن يكون 3 أعمار 30 60%، ممكن 60 نشط في فتره. اكثر حاجه بتحصل فيها امتصاص يعني ممكن لو قسمنا بين 3 مناطق 30 60 90 ممكن ال 60 دول في وقت يبقى نشط على 30 و90 او 30 نشط على 60 و90. النظام الحدود بتاعنا the system of root zone is the most the effective root zone can divide in 3 layers. I'm going to that now because now it's where it gets difficult. Okay? What I showed you now is the whole root system and how much water I can store in that whole root system. But how does the plant use that water out of that soil? هو الحاجه اللي احنا لسه مخلصينها دلوقتي ده بتقول لي يعني الميه كلها اللي انا بديها للشجره الواحده، لكن طريقه النبات الواحد في اخذ ان هو ياخد الميه دي هتبقى عامله ازاي على حسب الجذور بتاعته. Yeah, 25, 25. And this one is between 20 and 25, and this one between 10 and 5. But this is how the plant will use that water. And this, from there to here, will not be more than 60 to 70 centimeters. يعني هقول دلوقتي لو انا النبات الواحد عندي بياخد 100 لتر في النبات هقسمهم ازاي؟ الشويه اللي فوق دول بياخدوا 40 لتر، الشويه اللي تحت منهم يعني دي نسبه 40%، 30%، 25%، 5%. Okay. I think اللي من 60 ل 70 سم الاولانيين دول بياخدوا حوالي 70% من الميه اللي انا بديها، بيمتصوا يعني. Okay. Now what you have to do, I don't look at the whole root system anymore. I'm going to look where 70 to 80% of my roots are. And I look at that water holding capacity there, and I irrigate according to that water holding capacity. اوكي. دلوقتي انا عرفت النسبة العالية فين بتاعتي اللي هتمتصي كمية المية اللي أنا عايزها. فبالتالي أحدد كمية المية اللي أنا هرويها على حسب المنطقة اللي أنا عايزها دي بس. يعني أنا دلوقتي عندي من حوالي من 70 ل 80% من الاستفادة بتاعتي بتبقى من حوالي من 60 ل 70 سم، فأنا هحسب الحسابات بتاعتي تقريبا هو ما قالش كده بالظبط بس أنا بقولها بطريقة ثانية. إن أنا هحسب الحسابات بتاعتي على أول 60 70 80 سم. يعني مش هتبقى 40 او 100 زي الاول. مش هتبقى 40 مش هتبقى 100% من زي ما انا حاسبها. هتبقى 70% منها او 80% من الميه اللي انا بديها. خاصة لو انا بدي تسميد عشان ما يحصلش غسيل. The most important thing that you must remember, a grape plant will use the water 50 centimeters around that plant is the water that that plant will uptake the fastest and the easiest. So the plant will uptake water here and in this area quickly, and then it will start refilling water from the side and from under, and it will start using water from here. If there is not enough water here, then this will come into play. بيقول من على مسافة 50 سم من النبات بتاعي، النبات بيقدر يمتص المية بسهولة. بعد كده المية دي لما بيحصل فيها يعني المية فيها بتقل، بيبتدي ياخد من الحواف ويبتدي ياخد من المية من تحت. لكن أول 50 سم دول بياخد فيهم المية بسهولة.
And that's why even, sorry, I must, even with the root zone, in peak season, we irrigate 2 times per day. To cover. Yes. To keep in the top root system water freely available for the plant. Okay? When we inject irrigation with divided irrigation? Now, always in the morning. Always in the morning. Yeah, we will talk later about that, but always in the اوكي. morning. يعني هنقول برضو على المثال حتى لو عندنا حجم حيز الجذور كبير فلازم في حاجه زي كده انا ممكن اروي مرتين في اليوم. مرتين في اليوم في البيك سيزون في الموسم في اقصى احتياجات النبات من الميه. عشان اخلي ان الميه الموجوده للنبات بصوره ميسره تبقى متاحه له ما يبذلش مجهود كبير في 60 70 سم. ال 60 70 سم فوق الاولين دول ال 50 سم اللي هو قال عليهم دول. Okay. So, again, you cannot irrigate if you don't make holes. You must know what is going on here, then you can irrigate. لازم قبل ما اروي لازم اعمل حفره عشان اعرف ايه اللي هيحصل لي عندي في دول. هحتاج هحدد الميه بتاعتي ايه اللي هيحصل هنا في حوالين الجذور. فلازم قبل ما اروي افحص التربه بتاعتي واشوف حجم الجذور بتاعتي ومفروض التربه بتاعتي وشكل ونوع التربه بتاعتي. And when you put any device to help you with irrigation like tensiometers or enviroscans or neutron probes or anything, what you do, it must be in this 50 centimeter area. Okay? It must be, if this is my dripper and my next dripper is there, it must be not halfway between, but The end of the onion mold. yes, a little bit to that side. And I must have one measuring the middle of this area, and I must have one measuring the bottom of that area. هنقول الحفره هي الاساس مبدئيا وبعد كده نحط حاجات تانية مساعده عشان تعرف لي الرطوبه النسبيه اللي موجوده في التربه قد ايه. فمثلا حاجه زي الانفيروسكان او التنشومتر او اي حاجه من الحاجات دي اجي احطها تكون في حوالين ال 50 سم اللي النبات بياخد فيهم اقصى كميه ميه له. مش على بعد متر. مش اذا بعض الناس بتسمع مش على بعد متر. تبقى لو هو رسم لنا لو ده النقاط بتاعي او المسافه ما بين النقاطات ده الخرطوم بتاعي وهنا نقاط وهنا نقاط فما يجيش حتى احطها في النص يعني احطها يعني جنب النقاط بتاعي في الحته اللي يبقى ايه اللي تغطي لي كميه الميه اللي هي ايه ان النقاط ممكن يديها لي. لما اجي احط البروب او الحاجه اللي هتحس عندي الميه واحد في اول 70 في اول مثلا اول 60 70 سم اللي فيهم 70% من الميه اللي النبات بياخدها وواحد على اقصى بعد اللي هو فيهم 5% من منطقه من حيز الجذور بتاعي. This one I only use to see when I need a long irrigation to leach. This one, it's how frequent I need to irrigate. الاولاني على اللي هو على بعد 50 اللي على بعد 60 سم بستخدمه عشان ايه عدد المرات اللي انا ممكن اروي فيها قد ايه اروي كل قد ايه. الثاني اللي هو على ابعد مسافه اللي انا بحدد فيها امتى اللي انا احتاج ان انا ايه اروي عشان اغسل الاملاح ممكن ادي ريه طويله ممكن على حسب اللي انا محتاج غسيل يعني. Okay. We've talked already about all of these things. What will make difference in your water holding capacity? The depth of your root zone, compaction or stone. If I have stones in my root zone, I have less water holding capacity. I must deduct. If I say I have 60 liters per cubic meter and I have 25% stones,
I must deduct that 25%. Nematodes will make my root system smaller. Water tables will also make the root system smaller because 30 centimeters above a water table, there will grow no roots because there's no oxygen. And then the type of irrigation system, root rotting and organic matter. Organic matter makes my water holding capacity higher. اوكي دي برضو العوامل اللي بتعمل لي برضو تغيير او تعديل في الساعه الحقليه بتاعتي والاعتبارات اللي انا احطها في حسابي عشان احسب حجم الري بتاعتي قد ايه. اول حاجه حجم منطقه الجذور وانتشارها، ثاني حاجه لو انا عندي في نوعيه التربه عندي لو في صخور لو في حبيبات كبيره هتاثر لي على حجم الساعه الحقليه بتاعتي فاخصمها من المفروض الساعه الحقليه بتاعتي بتاخده قد ايه. ثالث حاجه النيماتوده بتاثر لي على حجم الجذور بتاعتي. لو انا عندي ماء ارضي بيخلي لي برضه حجم الجذور بتاعي قليل. لو انا عندي على حسب نظام الري بتاعي اذا كان غمر نقاط رشاشات برضه هيأثر لي على الري بتاعي. لو انا عندي اعفان جذور هيأثر لي على الري بتاعي. لو انا عندي ماده عضويه كتيره موجوده في قلب التربه بتاعتي برضه هيأثر لي على الري بتاعتي. كل ما الماده العضويه ده بتزيد عندي في التربه كل ما الساعه الحقليه بتاعتها بتزيد. Okay, just again the root systems. Okay, if you prepare soil, you will have good root systems. If you do not prepare soil, you don't have a root system. If you do it halfway in between, you will have halfway in between. هنرجع تاني لاعداد التربه قبل الزراعه. لو انا عندي اعداد كويس هيبقى عندي حجم جذور كبيره. لو انا مش عامل حاجه يبقى مش هيبقى عندي حجم جذور. لو انا عامل حاجه ما بين الاثنين هيبقى عندي مشاكل ما بين الاثنين. I have on my phone photos that I took the last year in Egypt. I have this is the tree. The drip line is here, but they prepare the soil like this, okay? Or they misplant where they prepared the soil. The roots is here. No roots this side. Even where the water is, there's no roots because the soil is too compact. هو عنده صور في التليفون بتاعه على بعض اشكال الجذور عنده. مثلا ده عندنا ده نبات والخرطوم بتاع الميه في الناحيه دي. بس اعداد التربه في الزراعه لما جم يزرعوا النبات بتاعي اترحل شويه ما بقاش في نص الاعداد بتاع ارض الزراعه مع ان الخرطوم الميه هنا في الناحيه دي لكن انتشار الجذور في الناحيه الثانيه اللي فيها اعداد للزراعه كويس قوي. فده برضه دليل ان الجذر ما بيمشيش على الميه بس، بيمشي على ميه واعداد كويس لابدا بالزراعه يعني ميه واكسجين مش ميه بس. Okay, so تايم اوت فور اذان. sorry. تايم اوت فور تايم يعني ولا تايم اوت فور اذان. Okay, no problem. هنستنى بس الصوت يا جماعه عشان هنبتدي. الصوت عشان هنبتدي بس. خلاص اتبرنا عليا ولا هنبدا؟ Okay. طيب Let's talk لما توصلوا المدينه a little اتبرنا bit عليا. about crop باش factor. نكمل. A crop factor نلبس ونمشي. is if you measure the water that the plant use and you measure evaporation or EPAD or EO from a weather station and you divide this one in this one, you will get a figure that we call a crop factor. هنتكلم دلوقتي عن معامل المحصول. معامل المحصول ايه هو؟ هو عباره عن الميه اللي النبات بيفقدها عن طريق مثلا ايه؟ الحجم الخضار بتاعه.
البخر الناطح او البخر الناطح عن طريق حيز المجموع الخضري اللي موجود في النبات. يعني انا بيجي لي مثلا البخر جاي من الارصاد، البخر من الارصاد ده جاي عن طريق مثلا بنسب الكلام ده للمسطح الخضري اللي موجود معايا، فبيظهر عندي ارقام زي كده. If I can show you this, okay, what we have here, it's millimeter per day, the EO from weather station. This is the crop factor, okay? And this is the plant water usage per day. So 3 times 0.2 gives me 0.6, okay? And this is cubic meter per fadam per week. So I take that, multiply by 7, and I work it to cubic meter, and then you have how much cubic meter per week you need. يعني دلوقتي مثلا في الاسبوع الاولاني من شهر فبراير اللي في التفتح، الارصاد بتقول لي ان معدل البخر عندي اللي بيحصل عندي في حوالي 3 مللي. معامل المحصول بتاعي في الفتره دي 2/10، بضرب معامل المحصول في معامل البخر ده اللي موجود معايا بيديني 6/10 ملم في اليوم. حولنا الكلام ده اهو بالمتر مكعب في الاسبوع، فلقيت ان انا بحتاج في الاسبوع حوالي 17 متر و6 للفدان متر مكعب. If you want to go from a millimeter to cubic meter, you multiply by 4.2 and you will have the answer. لو انت عاوز تحول من المليمتر للمتر المكعب بضرب في 4.2 اللي هي مساحه الفدان بتاعتي، يعني 4200 قسمت على 1000 اداني 4200 على 100 يعمل 4 على 1000 وتدير مستر هيربرت على 1000 بيديني 17 و6 بدها لي بالمتر مكعب. You are not irrigated with the you are irrigated plants. I'm irrigating my root zone. The wetted area. Yes, but this is what the plant will use. Because weather data is what the plant feel. And my canopy is how big? It's 1 fadam. Okay? Yes, in the beginning it's very small, and that's why the crop factor is 0.2. But when the canopy is closed, you will see that the crop factor is 0.9. Okay? So you can look at the growth and say the crop factor must be nearly here. Okay. الكلام ده اللي النبات بيفقده في الاسبوع، فلازم نعوضه. انا كده عندي ميه موجوده في الارض، فالنبات بيفقد الكلام ده اهو طبقا للحاجات دي، بيفقد قد كده فانا بعوضه. ماشي؟ Outbreak to flower. You cannot use in Egypt 175 cubic meter per fadam up to 250 cubic meter per fadam. You cannot use more. The week? No, for the whole time. Okay. بيقول دلوقتي النبات الفدان عندي من وقت التفتح لحد التزهير بحتاج 175 متر مكعب لحد 230 متر مكعب في الفتره دي كلها. من التزهير لحد التفتح. From outbreak to flower, you will not use more than that. من حوالي 175 متر مكعب لحد 230 متر مكعب. 7 weeks. For about 6 to 7 weeks. But it will not be more than that. 250 will be the highest, and this is in hot weather. Normally we hear around 150 to 200. Normally.
فتره. Yes, normally 150 to 200. هنا لما يكون عندي الجو حر شويه، لكن عاده بيبقى عندي المعدل بتاع يعني 150 يعني 150 لحد 200. ده اللي بتراوح عندي. Okay. I just want to show you something that we did in South Africa. We did some research about irrigation intervals. And that's why it's so important for us to give more frequently water. What they did, they had drip irrigation, they give every 3 days water. They had micro irrigation, they give every 3 days water. This one wet 30% of the volume of the soil, this one 100%. The berry weight at harvest, 4.86. The overall quality, 4.5 out of 10. Yes, 4.5 and 5.5. The year after that, they said, but we only wet 30% of the volume here, so we will not give all the water every 3 days. We're going to give the water every day, but only 30% of the water. No difference between berry size, no difference between quality. السلايد ده بيوضح لي الفترة ما بين الريات ازاي بتأثر لي على وزن وجودة العنقود بتاعي. هم عملوا تجربة ما بين نظام الري بالتنقيط ونظام الري بالرش. نظام الري بالتنقيط كان عاملين كل 3 ايام بيدي ريه، ونظام الري بالرش برضه كان بيدي كل 3 ايام ريه. هنا كان بيعمل مساحه بلل حوالي 30% من مساحه التربه، وهنا كان بيعمل 100%. هنا حجم الحبايه عنده وصل 4.8، لكن في نظام الرش وصل حوالي 6، والجوده كمان هنا كانت في النقاط 4.5، هنا كانت 5.5. فجم يغيروا، حبوا يعدلوا، قالوا بدل ما ندي هنا الريه كل 3 ايام عملناها كل يوم، مقارنه بالري بالرشاشات كل 3 ايام زي ما هو. فبالتالي هنا برضه المساحه زي ما هي، مساحه البلد زي ما هو، وهنا 100%. وجدوا النتيجه في الاخر تقريبا متقاربه. حجم الحبايه هنا 6.5، وهنا 6.6، هنا 4.9، هنا 5.1، يعني حوالي من 5% ل 10% فرق معنوي ما بين الاثنين. فده دليل ان عندي الفرق، يعني الفتره ما بين الريات عامل مهم قوي في جوده العنقود ووزن العنقود. Okay, when you look at profiles, very important. When you look at the profile before your next irrigation, and this area is dry.